تيسير الأمور. الفاتحة. بي العريس منصور أبو علي، حنا عبيد الله ما عابدين الخلق، حنا عباد الله ما عابدين الخلق، نسأل الواحد أحد لو طاج بينا الخلق. العريس حسن نلبس جديد الثوب ما لابسين الخلق، شباب التركمان من فضل رب العرش، رب العرش عزنا. العريس حسن من فضل رب العرش، رب العرش عزنا، أهالي دابق أصحاب نخوة وكرم، أهالي دابق أصحاب نخوة وكرم، وللعوز ما عزنا، بأجدادنا التركمان نفتخر، بعشيرة التركمان نفتخر، هما فخر عزنا. سبحان ربي الذي خلق، يا العريس حسن أمثالكم ما خلق، سبحان ربي خلق أمثالكم ما خلق. السادة الحضور كل عام وأنتم بخير، وبدعوة من والد العريس الحاج منصور أبو علي، أتينا لنحيي لكم حفلا دينيا، ذلك مناسبة حفل زفاف العريس حسن، وألف مبروك. يحيي لنا ولكم هذه الأمسية الدينية فرقة الاعتماد، فرقة الاعتماد العيون بإدارة المنشد المداح الأستاذ أحمد عمر العبود، يرافق المنشد أحمد عمر العبود السادة عيسى أبو إبراهيم، يوسف شوكان أبو أحمد، مصطفى أبو عمر، عبد الغني أبو إبراهيم. أيضا كل الشكر إلى ضباط الإيقاع بقيادة الأخ خالد أبو علي، غطى لنا ولكم هذا الحفل الديني وعلى أحدث كاميرات الفيديو، وابن مدينة دابق الأخ الغالي أبو نهاد. أيضا كل الشكر إلى عرفاء الحفل، عريف الحفل خال العريس أبو عزام. يقام هذا الفرح في قرية دابق وبتاريخ 7/8/2020 باسم بي العريس، باسم شباب التركمان، باسم العريس حسن، عمام وخوال العريس. يسعدنا أن نرحب بكل الضيوف، كل الموجودين، كل من أتى وهنى العريس حسن، إلو من عيون بي العريس أحلى وأجمل تحية ومليون سلام. أيضا أحلى وأجمل تحية ومليون سلام من عيون الفرقة الإنشادية، من عيون الغالي أبو نهاد، لعيون كل الضيوف، كل الموجودين. خير بداية تلاوة عطرة من القرآن من فرقة الاعتماد والمنشد المداح مصطفى أبو عمر. إخواني على طلب أهل الفرح، على طلب عشيرة التركمان بي العريس الحاج منصور أبو علي، يسعدنا أن نرحب بكافة الضيوف. على طلب أهل الفرح يمنع منعا باتا إطلاق الرصاص، يعني بي العريس من صار ضرب رصاص طفينا ومشينا. الله يعطيكم العافية. تفضل يا أبو عمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون. زاد كما لله وكما يليق بكمال الله هم صل وسلم وبارك على أسعدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكمال اللهم صل وسلم وبارك على نور الهدى محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق لكمال اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قمر الهداية وكوكب العناية الرباني مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين الإسلام من تولاه مولاه بالحفظ والحماية والحماية والرعاية السرمدية وفضل أمته على الأمم السابقة القبلية بقوله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله فما أعذب هذا الكلام عطر لهم روضه الشريف بعرف شديد مع صلاة وتسليم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم
صلي وسلم على الذات المحمدية والآل واغفر لنا ما يكون وما قد كان صلي وسلم على الذات المحمدية والآل واغفر لنا ما يكون وما قد كان اللهم صلي وسلم على الذات المحمدية والآل واغفر لنا ما يكون وما قد كان محبوبي لما بدا بروضة سندوسية يسعد من به تذاب أنوار القدسية محبوبي لما بدا بروضة سندوسية يسعد من به تذاب أنوار القدسية محبوبي لما بدا بروضة سندوسية يسعد من به تذاب أنوار القدسية محبوبي لما بدا بروضة أسعد من بالتنال أنوار القدسية نادى أهل الهوى معشر العشاق واصطبروا أنجعد وللصب المشتاق ما كل العالم سوى اسمى في الخلاق للعبد ما قد نوى يجر على النية محبوبي لما بدا روضة القدسية أسعد من بالتنال أنوار القدسية محبوبي لما بدا بروضة سندوسية تسعد من به الجلال أنوار القدسية لما تجلى وقالت أنوارا من قلبي بحضرة وقاد جوا الحشا نارا طاع النبقى ما وقد مذهجا مغوارا حرب البسوس اشعلت يميني طفية محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به تجاب انوار القدسية محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به تجاب انوار القدسية من مجيرين عتى دهري او ايامي الا من رحمة يدعو للإسلام يا ترى يسمح متى انظر امامي وبالتراب الضريح بدموع عيني محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به تجاب انوار القدسية محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به يا ربي صلي على المصطفى المختار من للأعالي على شهاد الغفار والآل الزهر العلا والسادة الأخيار والصحب والتابعين أولي الأفضلية محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به الجلال أنوار القدسية محبوبي لما يا ليل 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 انظروا امامي وبالتراب الضريح بدموع عيني محبوبي لما بدا روضة سندوسية اسعد من به تذاب انوار القدسية محبوبي لما بدا روضة سندوسية
رسول الله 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 أمدنا يا رسول الله يا رضا جاء عليك صلاة الله يا رضا جاء عليك صلاة الله ويلكم أيوه يلا أمر نور النبي المجتبى شاشة في أراضيك يا بشاشة في أراضيك وسافر يا كل ورا وانزل في حيمة طيبة يا وانزل في حيمة طيبة أنت النبي العظم ذو الأنوار والهيبة يا ذو الأنوار والهيبة أكثر يا خل الصلاة على النبي محمد يا على النبي محمد عبد النبي العظم
أمان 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 يا يابا أمان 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 أي عني نور العين من أوتي نهر الكوثر يا با من أوتي نهر الكوثر أي عني نور العين من أوتي نهر الكوثر من أوتي نهر الكوثر ثم حي الصاحبين أبا بكر وعمر يا با أبا بكر وعمر سافر يا وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة ذو الأنوار والهبة سافر يا خلي وروح وانزل في حيمة طيبة وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة ذو الأنوار والهبة سافر يا خلي وروح وانزل في حيمة طيبة وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة وانزل في حيمة طيبة يا با وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة يا با ذو الأنوار والهبة وسافر يا خلي وانزل في حيمة طيبة يا با وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة ذو الأنوار والهبة ما أحلاك يا طيبة ما أحلى السكنة فيك يا با ما أحلى السكنة فيك وما أحلاك يا طيبة نور النبي الأعظم شعشع في أراضيك يا با شعشع في أراضيك سافر يا خلي وروح وانزل في حيمة طيبة يا وانزل في حيمة طيبة عند النبي الأعظم ذو الأنوار والهبة يا ذو الأنوار والهبة نعمت فيك الإقامة في جوار المختار يا با في جوار المختار عمي يا جمال خذني نحو ذاك الحي ودني وعمي يا جمال خذني نحو ذاك الحي ودني لطف حوالي الكعبة وشوقي والله ذوبني وشوقي والله ذوبني شوقي والله ذا
وشاف الحرم كيف مبني وشاف الحرم كيف مبني وعمي يا جمال خذني نحو ذاك الحي وغني وعمي يا جمال خذني نحو ذاك الحي وغني لا طفحة وعليك كمان وشوقي وعشر الصحايب هي هلي يا هلي يا هلي يا بان عمي يا جمال خذني نحو ذاك الحي ودني وعمي صلوا على محمد وزين زين مكحول عينه هاتنا صلوا عليه.